الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ترى يعني احترينا احنا في السيارة نحتريك. هو وين الاستقبال الزين هذا؟ يا هو هلا، اليوم. يا يا هلا ومرحبا، ايش اخبارك؟ طيب. يلا يحييك. عساك- يا مرحبا، الله يا صباح يحييك، يا الخير، مرحبا، يا صباح صباح النور. اي هذا الكلام، هذا الكلام. يا الله هلا يسلمك، يا هلا والله. بالعزيز. وش الجدول اليوم؟ وش الجدول؟ وين بنروح؟ اليوم ودك حيدر. لازم تسبح الحين امي تعصب. تعصب علي؟ امي ترى سبح. سبح؟ ايه. قولي والله. نورة يا نورة انت. بدون استئذان؟ ليش ما استأذنت مني؟ استاذنت من جوجو، جوجو قالت لي ايه. لا. قلتي لها ايه؟ الا. ما وافقتي؟ ايه ماما. ما وافقت. لا. قومي عن مكاني. لا. يلا عشان بكره خليك تسبحين، يلا بكره عشان اطبس مسبح معي. لا. والله. ماما. سلام، وش ذا البراد؟ كيف الجو؟ البراد مرة حلو. انزل، انزل صدق؟ شوي، انزل. كيف الجو؟ والله حلو. برد؟ يا سلام. ننزل المطر. بينزل مطر. شكرا بغاتك القزح. الوان قزح، يا حلوك بس. ما شاء الله تبارك الرحمن، كيف ال view؟ والله ابو محمد ما شاء الله. يبي لها باراشوت ها؟ والله وين ما في هنا ترى. الا فيه. لا. والله فيه باراشوت. باراشوت جبل. ايه. والله. اي والله بس ولا باراشوت حق القارب انت تتكلم. لا باراشوت جبل والله. يلا تم صادق انت شايف ولا بس كذا؟ والله شايف يوم انا وسارة نسيت يديني طلبتون قبل. لا لا تسمع كلام. وش لا تسمع كلامه؟ هي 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 وش لا تسمع كلامه ليه؟ بس. بنط انا وياه من فوق الجبل. لا يطيح. وش أنا وانا عادي، انا ولد بطل السوداء عادي اموت. إيه عادي روح. كفو. أنا أطلع من الجبل أنا؟ الزوز اركب مع الزوز هذه. سلام. ها؟ امك. سل امك. ما ادري انا عن شيء. لا لا الوضع مو طبيعي. ما شاء الله ما شاء الله، يا الله الجنة، يا الله الجنة. اقسم بالله يا جماعة لو ما نطلع من سفرة الا بذا المنظر نكفي. خلاص هذا بلدنا. ها؟ هذا بلدنا. اخترتي ذا البلد؟ خلاص عزوز ترى بتلقى المنقذة. حمود يلا خليك تنط تنط. ها؟ من اجمل المناظر اللي شفتها هنا، تعرف هذيك اللي مظلة تنقز كذا تطير. ايه صدق والله العظيم منظر رهيب قسم بالله. واصق ما شاء الله. يا عمر شوي بس. ما شاء الله تبارك الرحمن، والله العظيم شيء مو طبيعي. الله حلوة، شلون صورتي ذي؟ كيف صورتيها؟ حلوة. جوجو wow يا الصورة حلوة مرة. لا لا شو ما يحترموني لاحظ. شوف عيالي من يوم يطلعون من السعودية يطلعوا الكلام. انا المشكلة جوا السعودية وداخل السعودية. جوا السعودية داخل السعودية، لا وبرا السعودية. بسم الله وصلنا. الا هذه المشكلة بس. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا وسهلا. هلا والله حبيبي، كيف الحال؟ شو اخبارك؟ طيب مبسوط ان شاء الله؟ يا حبيبي شلونك طيب؟ الحمد لله رب العالمين. يا حبيبي يا ما جل شاء الله. دوم يا رب العالمين. هذا صديق مصطفى. هنا ما في قريب؟ هذا قريب، هذا لازم تنزل يعني ينزل. اتجاه طرابزون تقريبا 40 دقيقة من هنا؟ من هنا. ايش رايكم؟ في زنقول هي؟ في اوزنجول موجود وهون زنقول موجود. موجودة، إذا نزلنا زنقول نطلع لها. هذا اوزنجول اه افضل. صح وهي مع احسنت. عند على البحيرة. Aleyküm selam, hoş geldin. Buyurun ha buraya bakayım. Hoş geldin, hoş geldin. Delikanlıları, o kuyular. Sevaptı sevap. Buyurun ha buraya bakayım. Hadi. اقول زين بس بناخذ الحين باخذ اللي تبغى. توريس الاشياء هذه الربطات. Hadi yavrum hadi. في فواكه. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. اتمنى ندوركم من زمان. والله والله. كم لكم انتم تدورونا؟ والله من زمان. من اول ما جينا من اول ما جيت من طرابزون احنا قلنا الله عندنا. كيف انتم معرض هنا وكذا تقول الحصان. ما شاء الله الله يطول في اعماركم يا رب العالمين. ترى شايف مقطع تخيل انه الحصان يعض الوجه. لا قسم بالله يقول اول شيء لا تلمسه مع وجهه. فريسة انا. فريسة؟ يعني قبل شوي جالس يلمسون يعني وش باكلني. ايه لانك انت يا حمود. ما تضمن احد. ايه لا انت جميل فالكل بياكلك. يلا يلا مشينا. انت بيطلع الحصان. اوه انا ابغى. Oradan mı yollarsın bana? هو الاسباني. بالله يا جماعة الخير ان تركيا حاليا امن وامان، قسم بالله. قسم بالله اجواء طائفية. عبارة عن طائف. سعوديين. مبرشين. اي والله صدق. مبرشين. كل هنا سعوديين. كأنك داخل حديقة سعودية. اي والله غلط. هلا. ايوه هناك. ها؟ شوف كيف الاجواء، الجبال. انت في عالم موازي يا حمود، احنا نسولف عن شيء ثاني. الكاميرا يعني. ايه حلو، ما نرفع كاميرا ليش؟ لان مننا وفينا ما يصلح نصورهم. ما نرضى عليهم، الغار الغار على بناتنا. هلا والله الشباب من الحسا، والله هو نعم 7. اصوركم انت والله هو نعم 7 انعام. شو اخبارك؟ طيب والله هو نعم. وانت من وين؟ القطيف. والله هو نعم 7 انعام. يلا حيهم يا هلا والله سهلة. يلا. انا بالليل دفعت النطاطات. انا اقول لك الصورة بفلوس. انت قبل شيء صورت معي الصورة الاولى ببلاش. ها؟ الصورة الاولى ببلاش، الثانية بفلوس. بريال. لا انا بس لاختي بس. ها؟ هي الصورة مو بلك. لا مو بلك خلاص. اذا كذا يلا تعال، اعترفت الحين. يلا حلو الصورة، اشوفها ممكن؟ يا سلام، شكرا يا حبيبي. بعد اسوي هذا. من هو؟ حمود ما ادري الصورة كم معك؟ مجانا. يا سلام. طيب يا جماعة الخير، هذه اللعبة بنلعبها بعد شوي انا وحمودي. شوفوا جهاز يسحبك بعدين خليك تروح تشوف المدينة. عزوز. ها. تدري اذا شو اسمه هذا، اذا انت طرت هناك، لان هي طيرت من بعيد. إيه؟ اذا طرت هناك ترى ما راح تطيح هناك، ترى بتطيح هنا عادي يعني، ما راح. الله يطمنك، انت عندك شك انه بنطيح. Okay sorry. شوف كيف يسحبونهم. تنطلق كذا. ايه فجأة تنطلق. Dur da yap. Dur kapat bir daha bak. İnmek istiyor musun? İndirecek şimdi. ها حمود كأنك هونت. لا. ها ام عبد الله، ها تبين تجربين؟ يعني انت حاطين حقل التجارب، ركبتوا قبل ولا ما؟ لا ما ركبنا. يعني تجربون فيني؟ ايه بعدين احنا بعد. طحتي ولا ما تطيحين؟ شوف ساعدين علي اسافر. قبل كبرت والله العظيم حياة مرة واحدة. هذه وين تروح له؟ هذه ثواني مرجع. اذا طحت تطيحين على ذاك الجبل. حسبي الله عليك. مو باللي هناك، ذا اللي هنا، ذا المشجر. يعني تقربين، يعني هنا قريب، يعني اركبي. بيبدأ من القانص. حسبي الله على ابليسكم، ناويين تسطحوني بعيد. عاملين عامل الكورة. عبد الله اقول ترى هذه خطره ذي. شلون؟ صدق يعني لا سمح الله، هذا زين اشوى فيه، يعني يمديك تطيح على شوي يعني. يمديك تلحق عمرك. يمديك تلحق عمرك. في واحدة ثانية ترى نفس هذه اللي انطلقت كذا، انقطع الحبل، طاح واحد هو زوجته تدري. والله؟ بس والله ما ادري الله يستر عليهم، هم طاحوا في هوية ولا هم لقوا لهم شيء مسكوه. صدق ما شاء ترى الله على المعلومات القيمة اللي مو بوقتها. في اشياء انتبهوا، مو باي شيء تركبونه بس علموني. فيك ميزة عبد الله، دائما تزرع الاطمئنان فينا. طمنت. اطمنت مرة. عشان إيه ما تروح على عماها. تقول على اعصابك. إيه. يا متشاهد ولا قاري اذكارك. بسم الله عليك. شو اخبارك؟ طيب؟ طيب. طيب. Very, very. الحمد لله، يا جل دوم يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حمود متحمس؟ يا سلام يا سلام يا سلام. ابو نسب يخرج لنا. هذا وجهي. تبغى اصور وجهي ولا اصور ردة فعلي ولا الطبيعة؟ كذا كنا رقينا فوق مرة. رقينا فوق مرة بزيادة. لا قاعد تميل، قاعد تمرجح فيني. يا سلام يا الله من فضلك. حموش رايك؟ يا سلام يا سلام. اي والله وناسه. يا الله يا الله براد الجنة، يا الله براد الجنة. مستمتع جدا. حلوة هذه ها؟ تضحك؟ عليك وجهي عز. حمود طلعت ما هذا كبره. حمود كيف خفت؟ والله حلوة. بس. Again 1 2 3 Again. خلاص خلاص finish. Finish bro. Bro, thank you, thank you very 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 much, thank you. يا سلام والله حلو. والله العظيم ما يركب الا واحد فاصل عقله. اي وش مرتب؟ دنقعت في الارض. والله مش تكفى تكفى، اركب تكفى، اركب تكفى. ما ابي. ليه؟ ما ابي. كأنك جوجو، جوجو كبيرة. شوف الحلال. عزوز انا بغرك. لا لا. تكفى العب. لا، لا، تكفى. لا، لا، لا. تكفى طالبك. عندي فوبيا، عندي فوبيا. يا الحلال امشي، الحلال امشي، تكفى تكفى عبد الله، تكفى. والله العظيم. والله انت لا اركب الحلال. وش فيك؟ لا تفشلني، اسكت. قالت لهم ولد اخوي، قالت لهم ولد. هذول اللي جايبينك. عمر عمر. اسد اسد. ايه كفو كفو كفو. كل ذا اللحية وخايف مرة مرة، مو بلايق عليك الخوف. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. انا اصوركم من قدام عشان اضحك زين. بسم الله. ببول في سروالي. اصبر. كيف؟ طيب. وين ابول؟ اصبر. بدي ابول. الاطفال اللي يحبون يعيشون مع الكبار، يلعبون العاب الكبار، وان احنا مو بصغار. هذه نوني. هلا نوني، كيف اللعبة؟ حلوة. استمتعتي؟ ايه. ها عمر، وراك زابن؟ والله ما بس انها عند الظل الشمس. كيف ظل؟ ما في شمس. ما تبي تلعب؟ خايف؟ لا لا، مو خايف. وش هو؟ ها؟ وش هو؟ ما في شيء. ليه ما تبي تلعب؟ لا ما في، ما حمسني اللعبة الصدق. ما حمستك؟ ابي العب، ابي شيء كذا يرميني. طب اسمع، في استك هناك تركبه وتنزل مع دحديره معنا. لا صدق والله. والله العظيم صدق والله. يلا. يلا مشينا، يلا نشوف الرعب. يعني ذي ارعب. هذا الخوف صاحي. اقول الزحليقة اللي بنروح لها الحين. ايوه. فيها في الطايف بعد. قد رحت الطايف انتي؟ لا. طيب ايش عرفت؟ عشان اشوف فيديوهات. فيديوهات، يعني لو نروح الطايف احسن صح؟ لا. تركيا احسن. ها ايش تقول عمر؟ اشوف. وش تقول؟ من هذاك. هلا عمر. الخيمة ذيك، عرفت الخيمة ذيك؟ خايس الذبة؟ جاك النوم. هلا قلبي. نروح لسبونج بوب. يلا يلا مشينا يلا. احنا بنروح. اي اي هيا بنا، يلا هيا، ايه يلا يلا هي. ماما ماما انجو. الخيول قاعد تتجمع مع بعض. سيارة عجوز سيارة. عمرك حي الله، هلا والله بالشيخ، يلا حي، اخبار طيب؟ شرفنا فيكم، هاي الساعة عندنا الباركة. الشرف طال عمرك. رحلة الساعة سعيدة المباركة. عليكم. الله يسعدك ويخليك يا الله رب. يطول ألف عمرك، شكر، يا هلا ألف والله شكر. وسهلا، الله يحييك. لا وما قال وجهه. ما شاء الله. طبعا يا جماعة شرينا كل الاطفال ذرة. الطفل الصغير. يا بالعافية حبيبي. سوي حركة، يلا سوي حركة، وريني حركاتس، وريني حركة. اسلم اسلم. فنانة يا سلام. يلا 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 يا سلام. هبوط مظلي. ايوه حمود، ايوه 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 ايوه، اسلم اسلم. لا الحمد لله سليم سليم. الحمد لله على السلامة. حمودي سوي حركة، سوي حركة كذا كذا، سوي أي شيء. يلا سوي حركة اللي تعرف، عطونا حركاتك. اسلم فنان. يلا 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 يلا. والسلام على البنات. أنا بنت. 300 ونص. Ama 400. 100 lira indirim. 300 100 lira indirim. No. Evet, hadi senin için. Yani zarar. I am buying it واحد 6 lira. 6 ليرة واحد. ليرة. I'm buying it واحد 60 ليرة. Paket paket تشتري بال paket. Ya, yani zarar. Anladın? O yüzden 50 lira daha versen kar. En azından 50 lira daha ver. Tamam. كم قالت لك الحين ذي كلها؟ ايه تقول لي يعني عطني 300 ليرة، بس انا بعطيها اقل. اقل. بعطيها 200. Tamam. 200. Metin ve telat alacağım senden. 200 ثلاثة تقول. Telate. شلون؟ 200. ثلاثة. Heh, telate Metin. خلاص اوكي ثلاثة. O kadar mı yaptın? E tamam, tamam. تمام، ما عندها مشكلة، اهم شيء. Anne, bir, iki, üç. سامحة Tamam. سامحة. Tamam bakalım. Teşekkür ederim. Şükran. شكرا شكرا. Ey canım benim ya. Maşallah. يا زين اسمك هذا الوقت. شكرا. جبتها لمين؟ ها مين؟ جايبها لمين؟ لكن. اول واحد شخص احبه مرة، عمر. Centilmen. يا حلال، انصدم انصدم عمر، شوف وجهه. انا توقعت لي الحمار قاعد احتريه كذا ساكته. هذا العمر. الحرمة انصدمت تقول ايش فيهم ذولي عرسان ولا السلام High five، عليكم، High five. السلام عليكم. يلا دوري ها؟ هذه المن؟ مين؟ هذه الحبيبة قلبي وروحي وعيوني إيه، أكيد. وحياتي. امي. ايه اشوى ان شاء الله على ابليسك. وهذه ها. حبيبتي سوسو الملكة. احلى. هذه جيبها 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 ذي جيبها، بس الريمة الريمة جيب الريمة بحلال. انقطعت، حسبي الله على ابليسكم قاعدين تكاشرون عليها واخذتها تخربونها. خلاص هذه لك هذه لك هذه لك. هذه الريمة وينها؟ مساكينه صارت معاقه ذا الورده. الوردة جايبها لحبيبتي وخيتي ريما، الله لا يخليني منها. ريما هذه وهذه وردة حبنا، تستاهلين يا حبيبتي، الله لا يخلينا والله يا خيتي. انا احبك، تعالي اعطيك بوسه. والله لفه. وش بي وش بي اختي؟ يا سلام يا سلام يا سلام. Yummy yummy. لذيذة؟ اشوف. يا سلام يا سلام يا حمودي. اخذها لي كلها؟ طيب شكرا. وجه اللي تأسف. ذوق. كذا مالحة انت بالحر. حارة. ونطلعها. كيف؟ لذيذة بالعافية. الله يعافيك. اعطيني. شكرا. شكرا. لذيذة. نوني شوف شوف. جوجو شوف. لا وما قالوا. ما شاء الله. طبعا يا جماعة شرينا كل الأطفال ذرة. الطفل الصغير. يا بالعافية حبيبي بالعافية. طفلي هذيك الوردة. ها؟ طفلي ذيك البنفسجية. منها؟ الغواصة. بيجون حقين تركيا الحين بيخالفونا، سارقين وردنا ومدري ايش. ها سوسو. حبيبي شكرا. ورد العافية. الله يعافيك. بجمع وردات عشان اقول لاخوي رومانسي، ورد هذا بزوجك، هذا في زواج. لا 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 ما تزوجيني انت، امي بتزوجني. لا تحمس الموضوع. امي بتزوجني، امي قالت لي واختار لك زوجه في تركيا. يما من هي البنت اللي اخترت لي اياها في تركيا؟ في تركيا؟ تركيا مع الله بس السعودية يتفرعون. ما في. وش بتزوجيني تركيا؟ اسمها تركيا؟ اصلا عزوز ها؟ مستحيل اصلا تتكلم انت انجليزي. يا سلام عادي نركب؟ لا انا اركب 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 اركب. ما شاء الله الله يحفظهم ويخلي. هذا baby انت؟ ها؟ هذا benim، هذا brother. ما شاء الله الله يحفظهم. ابى اعطيهم هديه. ها؟ هديه gift. هذا حق baby. ها gift. وبعطي الثاني gift ثانية. ها يلا مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. يستاهلون والله ونسونا. صح؟ يعني اذا خلصت القطة بعدين لين جانا البيت ناكل نواشف. لا الخير واجد يا حمود، بنوزع على الناس وبناكل برا وبنلعب وبنستانس. اكيد. اي ما عليك ما عليك. اكيد هذه من قلب. انا وين رحت؟ هذه اللعبة بنلعبها الحين. ايه بنتزحلق وينها؟ أنا لا لا يكون هذه صغيرة. لا لا. هذه بيكسرها عمر. معليش عمر حشيت فيك. اقول يا حلو كذا تزحلقت هنا. لا طويلة للناس. شوف حقت بزارين ذي ما تصلح لنا. ها عمر تلعب؟ والله صدق، بس ترى بسرعة يمكن تنكسر ذي، ما ادري عاد. تنكسر حد يا شيخ. وداحم هنا ولا تعال شوف حق الوزن، ايش في ابو داحم؟ ترى صار انحف منك الحين. صعب ابو داحم سابقا. ايه. بابا قاعد يقول تونا شارين شو اسمه ذا محل العسل. كيف العسل يتكلم عن العسل؟ يا حبيبي انت العسل والله يا حمود. ها نوني جينا عند هذه اللعبة، ايش رايس؟ يا ريتني في الطايف. ليش؟ عشان هذه صغيرة، اللي في الطايف أكبر. اي والله لا. وين هناك؟ تقول ليتنا في الطايف. هذا نفس الطايف. لا الطايف هذه كبيرة. اجل السفرة الجاية الموديس الطايف. تعرف التركيبة الاولى؟ تعال بوريك. ايه. تذكر الالعاب التركيبة نشتريها؟ إيه؟ ترى هذه عرفت تركب مثلثات وشكال. وسووا فكرة منها. سووا فكرة يومك صغير اول. ايه. صنعوها من جديد عشان اللي ضاعت اول ما حقها. بتضيع اول. اي صدق كثير عندك تقعد كاملة. تلقى واحد كان يلقطها. هذا مشروعه. راح ها حمود مبسوط؟ نبي نركب. اي يعني حق ساعة صدر نستانس. قص انت. هذا ال ticket بس نشوف دار جوجو. ها جوجو مبسوطة؟ يا عمري جوجو جتها روعة. ما توقعت جوجو. حمود انت تعال. جربت انت؟ يلا يلا يلا. بسم الله. لا اله الا الله. يا سلام، ساعة صدر يا ناسة. وقفي خلاص، وقفي وقفي. من ذا؟ من ذا صقعني؟ تعال. الهواء يا مسلم. ليه؟ وانا خوفتك؟ اهوش لك بس. والله حلوة صراحة، استانست فيها والله، استانست فيها حمود. يقول حقت مزران. لا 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 لا، بسم الله. يما يما، sorry I am sorry I am sorry I am sorry.